اهلا وسهلا، مرحبا بكم. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. كنت امس خرجت ودرت واحد الجولة خفيفة في Primark. خديت الكاميرا معايا، صورت بعض المقتطفات، صراحة ما صورتش بزاف. هنا كنوريكم غير الاجواء ديال centre commercial كاين خارج باري في جونفيليي. كنوريكم اجواء هنا، الاستعدادات ديالهم ديال نويل وداكشي. Vraiment كانت الدنيا عامرة بزاف، ورغم انها كانت اليوم الثلاثاء وتقريبا الساعة كانت هنا شي 4 العشيه، يعني انا قلت surtout نهار الثلاث غادي نلقى شي شوية الدنيا مخففة وهذا، ولكن ما شاء الله ما شاء الله الدنيا عامرة. Le centre commercial كبير بزاف كبير بزاف وعامر. فانا غادي نبدا معكم بالسكن، peut-être هاد la partie كلها غادي تكون سكن. مشاهده ممتعة. بالنسبة لهاد les bijoux ديال Primark déjà مجرباهم فيها، صراحة تبدل اللون ديالهم. كنت خديت بحال هادو، هما غير هكا بولات عاديين كلهم ما بين الحجم الكبير الصغير، في ساعة تيخسروا ما كيبقاوش، يعني surtout الا درتيهم في الماء ولا هذا صافي كيخسروا لك في ساعة. من تما الصراحة ما بقيتش كناخذ من عندهم كاع les accessoires، ما زعما هكا، يعني surtout الانسان نسا ودار فوق منهم الريحة ولا هذا ما هما زوينين، يعني كشكل شكلا راهم زوينين، ولكن ما كيبقاوش مده طويلة، يعني خاص الانسان وقرا يحافظ عليهم le maximum. هنا مريت الاماكن الاحذية، صراحة ما كانش شي حاجة واو واو واو، كانوا هاد الشكل هادو، وكانوا هادوك les brodequins هما اللي كاينين دابا بزاف à la mode، وكانوا les bottes ديال بلاستيك هادوك حتى هما كاينين موجودين في Primark. صراحة ما مصورش بزاف حيت الدنيا كانت عامرة ومع دايرين les soldes اكثر. هي بلاصة البيجامات، بغيت نصور لكم بيجامات ديال Primark حيت Primark معروفة بزاف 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 بالبيجامات، وانا شاريه منهم بيجامات الصراحة كتقول لي عمرها دار. كذلك الملابس ديالهم حيت تقريبا كلشي ديال الصناعة بنغلاديش. صراحة الله، لا الحوايج الدراري، لا حوايج الدراري صغار، ولا حوايج ديال النساء، ولا البيجامات، كلهم واخداهم واعرين. الثمن كيكون مناسب، يعني تقريبا انا كنشوف انا Primark كتكون دايرة les soldes على طول العام. داكشي اللي شريت ما غاديش نشارك معكم في الفيديو، ما خديت شي حاجة يعني كثيرة، mais ما شاركتهاش معكم، شاركت معكم غير هكا فيديو خفيف ظريف. بالنسبة les manteaux كاينين على الاشكال وعلى الانواع، الثمن ديالهم مناسب صراحة ما غاليش بزاف، كاينين على الاشكال والانواع، الطويل القصير les couleurs موجودين. غتقدروا تلقاو مشكل غير في القياس، مع ما شاء الله les soldes بنادم كيتقدى ما شاء الله، يعني القياس ديال كتلقاو اكثرية ال 40 42 mais 36 38 قليله جدا فاش كتلقاوها. انا بالنسبة لي الحوايج العادية مثلا اللي كتقدى من les sites كناخذ la taille M، mais Primark منين كناخذ la taille M كتجيني كبيرة، كناخذ ديما سمول، كناخذ la taille small باش كتجيني هي هذيك. فهنا غادي نوريكم واحد la partie ديال الشوميز ديال البنات ولا ديال les femmes en général، دايرين فيهم les promotions. حيت دابا البرد دايرين فيهم les promotions زوينين صراحه. الثوب ديالهم زوين خفيف. كنت بغيت ناخذ بحال هادي وهي في الكرونه، وعاود بديت كنقول صافي بلاش من هنا للصيف الله، حيت انا واخده من عندهم les chemises صراحة صبان ورجع بلاصهم، ما كيتكمشوا، ما كنحتاج لا مصلوح لا والو. وهكا غادي نكون ساليت معكم الفيديو، وكنتمنى انه يكون نال الاعجاب ديالكم. انني حاولت نجيب لكم واحد هكا لقطات خفيفة ظريفه، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جاي باذن الله، وكيف ما العادة في امان الله.